السلام عليكم. الرد على حلقة الدحيح. كلنا شفنا حلقة الدحيح فلسطين حكاية الأرض، وشفنا إزاي الناس تفاعلت معاها لدرجة إنها وصلت ل 17 مليون مشاهدة، دليل إنها كانت مؤثرة. وفي الحقيقة ما كنتش عايز أتكلم عن الحلقة دي دلوقتي رغم وجود أهداف غير بريئة ومخالفات تاريخية وتشويه للحقائق. لكن لما شفت بوست معد الحلقة اللي أعلن فيه بكل صراحة إن الحلقة اتعملت بشكل واضح لتثبت إن قضية فلسطين ملهاش أي علاقة بالدين، اللي اعتبره مجرد خيالات وخزعبلات ومؤامرات، خصوصا لما اتكلم عن الآيات والأحاديث اللي ذكرت بني إسرائيل وإن مفيش حاجة اسمها صراع ديني أصلا، وإن الموضوع مجرد استعمار وأطماع اقتصادية. البوست لوحده لو في قانون منصف كان يتحاكم فيه بتهمة ازدراء الأديان، كل الأديان، رغم إن آيات أهل السبت والقردة مذكورة في القرآن، وحديث شجر الغرقد حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. الأخطر من كده هي ردود فعل كتير من متابعين الدحيح، وللأسف الحلقة بدأت تؤتي ثمارها، وشغلك يا باشا بدأ ينخشش في دماغهم ويغير تفكيرهم. تعالوا نعرف إزاي أثرت حلقة الدحيح، ونعرف إيه السم المدسوس في العسل. هتسمع كلام لأول مرة تسمعه، بل ربما يكون مفاجئ للبعض. ويا ريت كل اللي شير حلقة الدحيح والبوست بتاع المعد يسمع الحلقة دي كويس ويشيرها، ربما نصلح ما أفسدها. وخلوني أبدأ بعنوان حلقة الدحيح، حكاية الأرض، واللي اتبنى عليها مضمون الحلقة. ودي الأسطورة الأولى، الحكاية حكاية أرض. العنوان في حد ذاته يعتبر أكبر سم مدسوس في العسل. إزاي؟ خلونا في الأول نسأل ببساطة، هي أرض مين؟ الإجابة طبعا أرض الفلسطينيين. ولو إن الأرض دي أرض الفلسطينيين، يبقى بكل بساطة إحنا كغير فلسطينيين مالناش دعوة، دي مشكلتهم مع المستعمر وأطماعه الاقتصادية زي ما بيقول معد حلقة الدحيح. السؤال هنا، هل الفلسطينيين مشكلتهم هي مشكلة الأرض؟ يعني هل هي العامل الأساسي اللي بيضحوا بحياتهم عشانها؟ تعال بقى نشوف المفاجأة. من مصادرنا إحنا كمسلمين والعلماء قالوا فكرة بذل النفس عشان الأرض أو الوطن مش موجودة أصلا لا في القرآن ولا في الحديث. إزاي؟ في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد. وهتلاقي هنا كل حاجة مبنية على المسلم نفسه كشخص وقوامته على فلوسه واهله ودينه ودمه. ايه ده؟ هو مفيش من قتل دون ارضه فهو شهيد؟ الحقيقه لا، مفيش، بل على العكس. في سوره النساء ايه بتتوعد اللي رفض الهجره من الارض المغتصبه من غير ابناء دينه على حساب حفاظه على دينه وايمانه بالعذاب في جهنم والعياذ بالله. يقول عز وجل، وركز في الكلام ده كويس: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ان الذين توفاهم الملائكه ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الارض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. شيء مرعب الحقيقة. يعني إيه؟ الآيات دي نزلت في ناس مسلمين كانوا متواجدين في قريش في مكة بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم للمدينة، ورفضوا الهجرة، يعني أسلموا لكن استمروا عايشين في قريش بدون عذر، وقالوا بلدنا وأرضنا ومش هنسيبها ونهاجر. يعني كانوا قادرين يهاجروا ويخرجوا لكن فضلوا البقاء على الخروج. فلما خرج الكفار لمقاتلة المسلمين في حرب بدر، خرج معاهم المسلمين دول سواء برضاهم أو أجبروهم على الخروج. فلما ناس من دول قتلوا أثناء الحرب، بعض الصحابة قالوا دول مسلمين، فنزلت الآيات دي: ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. اخرج، ما ينفعش تعيش كمسلم في بلد الغالب فيه اللي على غير دينك، وخصوصا لو كان في حالة حرب مع المسلمين هيستضعفوك، وده هيأثر على دينك. حفاظك على دينك أهم. العلماء قالوا ليه؟ لأنه بيكثر سوادهم، يعني بيكترهم وبيشتغل معاهم وينفعهم وبيفيدهم، وده مش مطلوب. فعشان كده كان مصيرهم جهنم والعياذ بالله رغم انهم مسلمين. هو انت تقصد ان الفلسطينيين كانوا يسيبوا لهم الارض ويهاجروا؟ لا طبعا، هفهمك. الايات دي بتقسم الناس اللي جه عليهم عدو من غير دينهم وسيطر على ارضهم وعلى بلدهم وحكمهم واصبحوا في حالة حرب معاهم لثلاث اقسام: ناس مسموح لهم بالتواجد في البلد المحتلة بس بشرط يظلوا يحاربوا ويقاوموا، اما ينتصروا او يستشهدوا. القسم الثاني ناس مش قادرة تقاوم ولا تحارب او حتى تهاجر، زي الاطفال والنساء والرجال والكبار والعواجيز والمحبوسين اللي ربنا استثناهم في نفس الايات في قوله تعالى: الا المستضعفين من الرجال والنساء
والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. القسم الثالث ناس عندهم القدرة على المقاومة بس هم عايزين يعيشوا حياة آمنة وما يجازفوش بحياتهم، فدول وجب عليهم الهجرة والخروج، يسيبها ويمشي ويفر بدينه. الدين أهم. الشيخ الشعراوي ليه فيديو مشهور جدا في مناظرة مع شنودة بابا الكنيسة المصرية وقتها، لما شنودة قال له الدين لله والوطن للجميع، فالشيخ الشعراوي قال له لا، الوطن الذي لا دين فيه لا نعتز بوطنيته أصلا، وذكر له الآيات دي بالنص. الدين لله والوطن للجميع. لا بس شوف بقول لك كل وطن لا دين فيه لا تعتز بوطنيتك. ربنا بيقول لنا ان الذين تتوفاهم الملائكه ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض. قال تبقى ما دام مستضعف في الارض ما تبقاش وطن. يبقى الحكايه ايه يا دحيح؟ مش حكايه ارض، الحكايه حكايه دين. فاللي بيحارب ويبذل نفسه وعارف انه هيقتل بيحارب لهدف وحيد، وهو ان تكون كلمة الله هي العليا وبعدها يجي اي سبب تاني. وهنا في موضوع في غاية الخطورة وفي ظني هو السبب الرئيسي لمشكلة فلسطين، وهي فكرة القوميات والحدود بعد استبعاد فكرة الدين. لو ان مفيش قوميات ومفيش حدود ما كانتش هتكون المشكلة مشكلة فلسطين بس، كان هيحصل زي ما حصل على ايد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وصلاح الدين. المسلمين في كل مكان في الارض معنيين بتحرير فلسطين زيهم زي الفلسطينيين. وخلينا هنا نرجع للتاريخ. ليه اهل الحجاز في مكة والمدينة ما قاوموش دولة المماليك لما فرضوا سيطرتهم عليهم، رغم انهم كانوا خليط من اتراك وشراكسة ومصريين وعرقيات اخرى؟ وليه الفلسطينيين نفسهم ما قاوموش الدولة العثمانية لما فرضت سيطرتها على فلسطين؟ الإجابة بكل بساطة لأنهم أبناء دين واحد. وهنا تيجي إشكالية اختراع الحدود واللي اشتغل عليه العدو من مئات السنين عشان يوصل للحظة دي. العدو بيدك ليل ونهار في فلسطين، بيقتل عشرات الآلاف، وكل العالم الغربي جايب جيوشه وحملات طائراته عشان يدك فلسطين، وإحنا بنتفرج ما عندناش حاجة نعملها. فهمتوا إيه خطورة إبعاد فكرة الدين عشان نبعد عن أصل الصراع وتحويله لمشكلة أرض؟ الأسطورة الثانية في حلقة الدحيح هي حقوق الفلسطينيين. في آخر حلقة الدحيح بيتمنى بكل أسى إن الفلسطينيين يحصلوا على حقوقهم، مش عارف من مين يعني. السؤال هنا إيه الحقوق دي ومين اللي اداها لهم؟ حد هيقول لي حقهم في الأرض، حقهم في العودة والحياة الكريمة. تمام، خليني أفترض معاك افتراض لو إن الكيان المهزوم منح للفلسطينيين كل أرض فلسطين يا سيدي، إيه رأيك؟ واداهم حق العودة كمان، وعمل لهم كومباوندات وفلل وحمامات سباحه بوكت ماني كل شهر، وحتى رئيس فلسطيني زي سنغافوره كده، بس بشرط ان الحكومه والمؤسسات السياديه تكون بحوزه الكيان المهزوم اللي على غير دينك وينزعوا منهم السلاح. يا ترى الفلسطينيين هيقبلوا؟ تفتكروا الموضوع هيكون انتهى؟ طبعا على كلام الدحيح عايزين ايه تاني؟ الارض ورجعت لكم، حقوقكم وخدتوها، ايه مشكلتكم بقى بمنطق الدحيح واتباعه؟ لو حد فكر في مقاومه بعد كده يبقى انتوا غلطانين وتستاهلوا اللي بيحصل فيكم. هو ده الفرق بين اللي قضيته قضية الارض وقضيته قضية الدين. وخلوني قبل ما اختم اوجه رسالة للدحيح وفريقه. ليه دايما لما يكون فيه قضية الناس مجتمعين عليها بتحاولوا تحصروها لنفسكم ولفكركم الناقص ولفهمكم القاصر اللي مبني زي ما بتقولوا على النصوص الغربية، وتعملوا اقصاء لاي حد غيركم؟ ولو بتعامل معاكم بحسن النية يا ريت تجيبوا باحث اسلامي في الفريق بتاعكم، هيفرق كتير صدقوني. اللي بيضحي بروحه هناك ما بيضحيش باعتبار ان القضية استعمار واطماع اقتصادية، ما بلادنا كلها بتعاني من نفس المشكلة. اللي بيضحي هناك بيضحي لامر اسمى من الحياة نفسها، ولان بالفعل احنا قدام صراع ديني في اخر الزمان ومحتاج معجزة فعلا زي ما انت بتقول، بس المعجزة دي هي احنا اللي بنحققها بارادتنا وتوجيه الهي. واذا كنت مش مدرك ان الموضوع صراع ديني، اسأل عدوك نفسه وابحث في كتبهم عن اصل القضية. ده حتى نتنياهو في كل ظهور بيستخدم نصوص دينية. وفي المقابل اسأل الطرف الثاني اللي بيضحوا بحياتهم هناك كل يوم، وفي كل بيان بيطلع المتحدث بيقول ايه عن الدين، وليه بيبقى مكتوب ايات من القرآن في خلفية كل بيان. مش دي النصوص الدينية بالنسبة لك انت الخيالات والخزعبلات بتاعتك؟ ويبدو ان الطرفين مدركين انه صراع ديني الا حضراتكم. نتائج الحلقة ظهرت عند كتير من متابعين الدحيح، وده بوست لأحد المتابعين بيقول مفيش حاجة اسمها انتصار اصلا، وان اللي بيحصل ده مجرد محاولة لنيل بعض الحقوق، وده نفس اللي تمناه الدحيح في اخر حلقته. انتظروني في الحلقة الجاية، اعمل شير ولايك ومنشن لغيرك اللي ما شافش الحلقة، وربما الامور تختلف معاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.